بنص ام الحرب كنا عم نمرق بضاعة. نعيم عم يلعب بالنار. جبل من أكبر تجار المخدرات وتهريب الأسلحة بالمنطقة. ناهد فرجت عليا وجهها التاني. بدك تسافري على بيروت، الله معك، بس جبل بضل معنا لترجعي. وجبل بلهي بأشياء تانية. اشتقت لك ورح موت لشوفك. بين صخر وريما قصة مستحيلة. ريما أنا بحبك. ما يحلم يتجوزك ورح ضل ناطرك طول العمر. الهيبة طيلة شهر رمضان الكريم 10:30 المساء على MTV.